السلام عليكم. فيديو جديد على قناتكم شهيوات منزلية. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. وضمن الوصفات السهلة والاقتصادية والبسيطة غادي نشارك معكم هاد المقيله اللي كتجي رائعة جدا. خديت هنا البطاطا وقطعتها مكعبات صغيرة، درتها تسلق مع شوية الملحة، وغادي ندوز la sauce. هنايا بصله كبيرة مشلضه مع شوية الزيت والملحه، شحرتها. بعد ما تشحرات زدتها جوج حبات كبار ديال المطيشه محكوكين، واحد المعلقة د مركز الطماطم. بالنسبة للعطريه درت البزار والكمون والتحميره وصافي، وشوية ديال الضويمه وصافي. ونشحر داك la sauce مزيان، ومن بعد غادي نضيف عليهم هاد البطاطا بعد ما تسلقات. غنزيد شوية ديال الربيع، نخلط هاد البطاطا حتى تشرب هاد la sauce هادي، وغادي نضيف لها واحد العلبة ديال الطون هكا من الفوق، وواحد 4 ديال الحبات ديال البيض مطربين بهذا الشكل هذا. وها الغديوه ديالنا واجدة، بصحة وراحة.